في أحدث ظهور لها، نشرت نجمة قناة طيور الجنة السابقة المغربية أمينة كرم صورا جديدة لها بمناسبة عيد الأضحى المبارك. ونشرت أمينة كرم عبر حسابها في موقع إنستجرام صورا جديدة هنأت خلالها جمهورها بمناسبة عيد الأضحى المبارك، حيث ظهرت مرتدية لباسا مغربيا بلون برتقالي وهي تشرب الشاي المغربي. وكتبت أمينة كرم تعليقا على صورتها التي حظيت بإعجاب الآلاف من متابعيها البالغ عددهم أكثر من 500,000 متابع: عيدكم مبارك حبايبي. كما ظهرت أمينة كرم عبر مقطع فيديو آخر وهي تستعرض حلويات العيد مرتدية فستانا أصفر اللون. ففي شهر نوفمبر تشرين الثاني من عام 2019 الماضي، تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي صورا للشابة المغربية وهي التي أمينة كرم بدون حجاب، وهي التي حققت شهرة واسعة عبر قناة طيور الجنة والتي كانت إحدى نجماتها. إنذاك دار جدل واسع حول تخلي أمينة كرم عن الحجاب، حيث قال كثيرون منهم إداريون في قناة طيور الجنة إن الشابة المغربية فضلت ترك الحجاب والاتجاه نحو الموضة، وهو ما أثار موج الجدل وخلاف بين أمينة كرم وإدارة القناة. وفي آخر التصريحات من السيدة مروة حماد زوجة خالد مقداد مدير قناة طيور الجنة، أفادت بأن القناة تخلت عن العمل مع أمينة كرم بسبب تحول الأخيرة إلى الموضة واهتمامها بأن تكون نجمة سوشيال ميديا. لكن أمينة كرم خرجت عبر مقطع فيديو قالت فيه إن كلام مروة حماد غير صحيح، وأن السيدة مروة وزوجها هم السبب خلف مغادرتها للقناة بعد تشديد كبير عليها وعلى الفتيات المغربيات. وفي وقت سابق أكدت أمينة كرم أن ما يقال عن خطوبتها من المعتصم مقداد الشهير بعصومي وهو نجل خالد مقداد ومروة حماد غير صحيح، فقد جرى تداول أنباء عن خطوبتها منه ثم تخليها عنه من أجل الانطلاق في عالم الموضة والأزياء. يذكر أن أمينة كرم بدأت مشوارها مع قناة طيور الجنة في عمر صغير، واستمرت لسنوات عديدة في الظهور على شاشة القناة وهي ترتدي الحجاب وتؤدي الأناشيد. ومع مرور الوقت بدأت أمينة بترك الحجاب تدريجيا، ففي البداية بدأت بإظهار خصلات من شعرها قبل أن تقرر التخلي عنه بشكل كامل. وما زالت حتى الآن الصور التي تظهر أمينة كرم بالحجاب موجودة في حسابها بموقع انستجرام، ابتداء من صورها بالحجاب الكامل ومرورها بصورها وهي تظهر خصلات من شعرها ثم جزء منه قبل أن تتخلى عن الحجاب بشكل كامل. وسبق أن عبرت الشابة عن عدم ارتياحها للأشخاص الذين ما زالوا يصرون على إرسال صورها في مرحلة الطفولة لها، مؤكدة أن قرارها هو قرار شخصي ويعنيها وحدها حسب قولها في أكثر من مناسبة.